اهلا البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ربي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الماسك رائع وزوين، صالح للمسامات الواسعة اللي عندها المسام واسع ولا اللي كتعاني من هذا المشكل، وكذلك البشرة تكون نضرة وتكون زوينة وتكون فيها واحد الاشراقه، واحد اللمعة، واحد النضارة عجيبة يا البنات، يعني واحد النقاوه زوينة. وخليكم معايا البنات، هاد الماسك راه زوين نافع في هاد الفصل. اسباب البنات ديال توسع المسامات هي الشمس، هو اكبر عدو للبشره البنات. ولا كتمشيو للحمام، داك الحمام السخون ديال الزنقة، فاش كتحمموا ملي كترجعوا ما كتغلقوش المسامات ديالكم، وما كتستعملوش كريمات، ما كتستعملوش دوك قطع الثلج اللي كيجمعوا البشرة. اولا البنات اللي كيديروا البخار في الدار وكيديروا دوك الوصفات وما كيغلقوش المسامات ديالهم، فبالتالي المسامات ديالهم كتكون مفتوحة وكتجي البشرة مشوهة، ما كيبقاش فيها داك الجمال، ما كيبقاش فيها ديك الاشراقه، كتكون بشره فيها عيوب بزاف، فيها دوك الثقب باينين. الا كنتي اول مرة كتشاهدي على مصطفيه، دخلي اختي اشتركي وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنسايش اللايك وشي تعليق زوين البنات محفز. فعلى بركة الله نبداو يا البنات على هاد الوصفة. هاد الوصفة راه بسيطة، راه كلشي عندكم من الدار، ما تشريو حتى حاجة. كنديروا ملعقة شاي اتاي اللي كنشربوا، الشاي الاخضر هذاك اللي كنشربوه البنات، طحنوه، شدوه طحنوه، ها هو هذا تيولي لكم بودره. وكنزيدوا عليها البنات حليب البودره، كديروا ملعقة بحال هذا الشكل، وكنزيدوا عليها البنات المايزينا بحال هادي البنات، مايزينا ولا نشا الذرة، كديروا معلقه بحال هذا الشكل. هاد المكونات البنات راه موجودين عندكم في الدار وزوينين. البودره ديال الحليب راه كتبيض كتنصع، وكذلك النشا زوينة وكتغلق المسامات، والشاي الاخضر يعني راه كيجبد لكم البشرة وكيرجع لكم البشرة زوينة، وكيجمع دوك المسامات ما كيبقاوش مفتوحين نهائيا البنات. ولكن الا درتو هاد الماسك البنات خصكم تقوموا بالاحتياطات. الا كنتو ماشيين للحمام اولا كتغسلوا بالماء السخون بزاف البشرة ديالكم، ما تبقاوش ديروا على الماء السخون حتى الا درتو على من بعد. ديما غلقوا المسام، ديما ديروا قطع الثلج، ديما يكون عندكم في الثلاجة البنات. كنزيدوا عليها دانون مسوس. شتي دانون مسوس من اروع الماسكات البنات. الا ما عندكش هادشي ديري دانون مسوس بوحدو تلصي على وجهك، كيعطي واحد النضارة، كيعطي واحد الاشراقه. ها البنات كنديروا معلقه، كنجمعوه بدانون، ماسك رائع البنات وكيجي بارد على البشرة. هاد المكونات هاد دانون درتوه في الثلاجة. وكنزيدوها البنات هاد ماء ورد، كتخرجوه حتى هو من الثلاجة يكون بارد، كنزيدو عليه شوية غير شوية، ديروش بزاف. حتى ماء ورد راه معروف البنات في غلق المسامات وفي الاشراقه يا البنات، كيجي زوين. كتحطوا غير دوك المكعبات ديال الثلج بماء ورد راه زوين، كيعطيو واحد الاشراقه، كيعطيو واحد النضارة، واحد النصوعيه، واحد البيوضيه زوينة. نخلطوا البنات هذا الشيء هكا. هاني قلت لكم البنات ما عمركم تخليو المسامات ديالكم مفتوحة. الا خليتوهم مفتوحة راه كيجي واحد المنظر خايب، وكتعرض البشرة ديالكم للبكتيريا واي حاجة. حيت الا كنتي كديري ال fond de teint كديري كيدخلك في دوك الثقوب وكيضيع لك هذيك البشرة ديالك وما كتكونش زوينة، ما كيكون فيها لا اشراقه لا والو. واخا ديري لا اللي ديري لا، يعني كنصحك انك تغلقي المسامات باش كتجيك واحد البشرة مشدودة وشبابيه وناضره واكثر شبابا البنات، كتجبد بواحد الطريقة عجيبة. اما الا خليتي المسامات مفتوحين راه كيجيك وجهك شوه مهما ديري ليه في الماكياج. فهمتي؟ خصك تعالج. البنات اللي ما عندهمش باش يشريو produit ات باش هذا، يديروا غير هادشي ديال الطبيعي، ان شاء الله النتيجة كتبان. البنات، ها هو الماسك ديالنا اللي خلطنا. راه ماسك البنات فعال زوين، كيعطي واحد الاشراقه، واحد l'éclat للوجه يعني خيالي، وبسرعة كيتغلقوا لكم المسامات. البنات، شتي هذا الماسك؟ شوفوا المقادير ديالو البنات، بمكونات بسيطة جدا، هي في الدار ديالكم. هذا الماسك راه عجيب، خطير، سحري، يعني كيعطي واحد النتيجة زوينة زوينة بزاف البنات. وغادي تحطوا على البشرة ديالكم من بعد ما تستعملوا الغسول ديالكم او الروتين ديالكم اللي كتستعملوا في الاسبوع، ولا بحال اللي كتستعمل البخار، بحال اللي كتستعمل كتمشي للحمام ديال الزنقه، بحال هكا كيكونوا عندنا دوك المسامات مفتوحين. وكذلك البنات الشمس ولا العمر، الا كنتي زعما كبيرة شوية في العمر، راه مع تقدم السن راه كيتفتحوا المسامات، فهمتوني البنات؟ وكاينين عاوتاني اللي كيديروا واحد الروتين ما زوينش البنات، كيفتحوا البشرة ديالهم على اساس انهم يقشروا ويقادوا دوك الخلايا الميتة وداكشي، وما كيغلقوش المسامات، فبالتالي البشرة كتبقى كتفتح بوحدها، المسامات كيتفتحوا هكا، وانت كتقولي شنو درت؟ انا كندير كريمات، انا كندير هادي، انا كندير. ما كديريش هداك الشيء ديال غلق المسام من بعد ما كتكملي الروتين، فهمتوني البنات؟ يعني هاد الماسك راه زوين البنات. من بعد ما كتغسلوا وجهكم مزيان وكتنقيوه، كتطبقوه على البشرة ديالكم بحال هكا، كيجي بارد يا البنات. يا سلام على البروديه! شوفوا شوفوا، دانون يلا جبتو من الثلاجة مع ما ورد، كيجي فن روعه يا البنات، كيعطيك واحد البياض ديال الثلج، حتى البياض، الاشراقه، النضاره، كل شيء فيه. المهم داوموها البنات ورحموني. ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي هائل، كيجي زوين، كيجي فن يا البنات. ها نتوما كتخليوه واحد 20 دقيقة ولا واحد 15 دقيقة على حساب الوقت ديالكم، ومن بعد كتغسلوه ملي كينشف ليكم. البنات غادي تلاحظوا الفرق، البنات غادي تلاحظوا واحد الفرق زوين، غادي تلقاو واحد النتيجة زوينه، غتلقاو الاشراقه، غادي تلقاو البشرة ديالكم تجبدات، غتلقاو دوك المسامات تغلقوا، غتلقاو البنات واحد البشرة ديالكم طرية بحال les bébés، الرطوبة حتى داك النعومه اللي في البشرة وهذا تكون ناعمه، تكون مشدوده، تكون واحد البشرة بحال ديال الدراري الصغار. المهم داوموا عليها البنات. دانون مسوس راه معروف، الشاي الاخضر، النشا، البيضينه، يعني هاد المكونات كلهم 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 عطيتهم لكم زوينين، كلهم فيهم الفوائد. والله القسم البنات هاد الماسك هذا والله ما تندموا عليه، كيستحق التجربه. جربوه وردوا عليا وقولوا لي راكم لقيتو حتى نتوما نتيجة عليكم ما لقيت انا. بعدا كندير هاد الماسكات راه ناجحين، ما كنحط حتى شي وصفه حتى كنكون انا متاكدة منها عطاتني نتيجة وكنستعملها، عاد باش كنديرها لكم باش تعم الفائده. وهذا كلشي البنات. كديروا الماسك ديالكم حتى 15 دقيقة، 20 دقيقة اللي عندها الوقت تجلس به، ومن بعد كتغسل. ملي كتغسلوا البشرة ديالكم البنات ضروري دوزوا المكعبات ديال الثلج من مور هذا الماسك. مني تغسلوا تنشفوا البشرة ديالكم مزيان، دوزوا المكعب ديال الثلج وديروا المرطب ديالكم وصافي، وراه غادي تلاحظوا الفرق. والله يا البنات تلاحظوا واحد التغيير مفاجئ في البشرة ديالكم، يكون فيها واحد التحسن، يكون فيها واحد الملمس، غتحسي براسك بان راكي رطبه، ما بقاوش فيك هذوك المسامات المفتوحه، ما يبقى فيك حتى حاجه، كاع هذوك المشاكل غتقضي عليهم. وحتى اللي عندها دوك المشاكل ديال التجاعيد الرقيقة وجهها غيتجبد 100% البنات. وصلنا على نهاية الفيديو البنات، كنتمنى الماسك انه يعجبكم. ما تنساونيش البنات من les likes ديالكم، وديروا لي شي commentaire زوين، واشتركوا في عالم الصافية وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات جديده، والى اللقاء. كنبغيكم بزاف البنات.